السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. ومثل ما جاي تشوفون، لقيت هذه القطعة بسوق المستعمل اللي هي joystick خاصة بالموبايل. عجبني شكلها، قلت خل اخذها واشوفها اقدر اشغلها او لا. هنا أنا بعد ما اخذت ال joystick، مثل ما جاي تشوفون، اول خطوة راح اسويها راح احط طاقة لل joystick واشوفها تشتغل او لا. هنا بعد ما اعطيتها طاقة، يعني ما شفت ال joystick ما بها اي استجابة، فبهذه الحالة قلت خل افتحها، احتمال اكو خلل بالبطارية، حتى اذا بها خلل ابدل البطارية الخاصة بها. هسه راح افتح البراغي الخاصة بال joystick. بعد ما خلصت من فتح البراغي، مثل ما جاي تشوفون، هذه هي البطارية، يعني شوية منفوخة. هسه راح اجيب بطارية خاصة ب joystick PlayStation 3، راح اخليها بدال البطارية القديمة. راح ارجع اشد البراغي الخاص بال joystick ونتوجه لمرحلة الفحص. مثل ما جاي تشوفون، اول ما اعطيناها طاقه، يعني طلعت له عندي نشره باللون الاحمر، بس ال joystick ما جاي تشتغل. انا حسب توقعاتي لان ما موجود بها قطعه البلوتوث الموجودة بهذا ال joystick مثل ما جاي تشوفون. فاللي يعرف حل هذه المشكلة خلي يكتب لي بالتعليق.